الطريقة 125 غرام زبدة، حبه بيض، شوية ملح، شوية levure chimique. هذه العجينة، الخليط تاع الكريمات الجبن. نستحقوا نص لتر حليب، 50 غرام فرينه، هكذا وحده وحنا 50 غرام تاع فرماج تاع portion، 50 غرام فرماج محكوك هكذا، شوية حبات بيض، ملح، شوية فلفل كحل، شوية جوز الطيب، زيتون للتزيين، زيتون مقطع هكذا شرائح، وزيتون اسود للتزيين، فرينه حسب الحاجة. نبداو الطريقة. هي المارغرين، نكسرو البيضة، نديرو الملح و la levure chimique، نقدروا نديرو لها شوية فلفل كحل. تقدري ديري الثوم مجفف اذا حبيتو، شوية زعتره باش تجي العجينة منسمه هكذا. نزيدو la farine باش نلمو العجينة. نلمو العجينة حتى تولي كيما تاع الصابلي بصح مالحة. نجمو العجينة من بعد نوليو. هاي العجينة كيفاش ولات. انا اخترت هادو les moules تاع les barquettes، directement ندير هكذا، نديرهم داخل les moules. les moules تاعي ما يلصقوش، مولف نخدم بيهم. ها هاوليك نديرهم هكا. هكذا نديرهم بهذه الطريقة باش ما تهبطش، ما يهبطوش الطرف. ها هاوليك نطبوهم بالفرشيطه. نديرو هذه الكمية كاع في les moules ونوليو ولينا دوك نديرو la crème fromage. عندنا 50 غرام تاع فرينه، نزيدو جوج بيضات، نزيدو عليهم الحليب، نص لتر حليب. نخلطو مليح باش ما يديرولناش يتلمو. نديرو لها فوق الغاز كي تثقل نوليو. هاي les barquettes كيفاش درتهم ب la fourchette، نقرتهم هكذا باش يطيبون بيا. هادي la crème كيفاش ولات. دوك نزيدو لها الفرماج، داك ال fromage blanc. انا درت رمدي، نتوما ديروا واش تحبوه. ندير ال fromage d'abord. اذا عندكم les portions ديروا 7 حبات portion، هذيك الفرماج تاع المثلثات. بعد نزيدو شوية فرماج تاع فرماج، هذا ال fromage râpé. نخليو شوية نديرو من الفوق، نديرو شوية فلفل كحل، شوية طيب. ما تكتروش. نبداو نميلونجيو كلش. دوكا نعمرو هادو les barquettes. شوفوا واش كيفاش نديرو. هاي وحده هكذا، ما تعمروهاش مليح هكذا برك، زيدوا لها شويه زيتون هكذا هدر. حتى زيدوها كحله، نشبعوها ال fromage râpé. نكملو الباقي les barquettes، نلوحوهم في الفرن، نتلاقاو في طبق التقديم. هاي les quiches واجدين، quiche au fromage كيفاش طابو. شبحتهم هكذا ب la salade verte، tomates cerises والزيتون. مليحه مقبله، مليحه رمضان. ان شاء الله تعجبكم الوصفه. الى اللقاء الوصفه المقبله ان شاء الله.